تعالوا نعمل كيكة سريعة وسهلة وبمنظر بشهي، ويلا نبلش. للمكونات بجاط نزلت 4 بيضات، ظرف فانيلا وبحرك، وبضيف كاسة سكر وبحرك، وكاسة زيت نباتي، وكاسة لبن زبادي، وبحرك لحتى يصير عندي قوام كريمي. بضيف كاستين طحين وبحرك، وبضيف التالتة بعدن مشان ما يكتل معي الخليط، وبضيف ظرف baking powder وبحرك باتجاه واحد. هيك بيصير القوام والخليط جاهز. بنزل الخليط بقالب مدهون بالزبدة ومغلف بالطحين، وبخبطه 3 مرات ليطلع منه الهواء، وبدخله على الفرن بالنص لمدة 45 دقيقة، 40 من تحت و5 من فوق، وكل حدا وفرنه. وهيك بيكون استوى الكيك معنا. بختبره بالسكين لحتى نشوف استواه، لازم تطلع السكين نظيفة. للتزيين اخترت مربى الفريز وشرايح الفريز. ببلش زين متل مو شايفين. وهيك بيكون الكيك جاهز للتقديم. وهي كانت وصفتنا لليوم، إن شاء الله تعجبكن، وصحتين وهنا.